شوف إذا تقوي طبقة على إصبعات، بس هسه هذا رخو. زيني هاي شنو شغلته هذا العود هيج؟ أيوه هاد تا ما ينسحب الخيط جوا حالي مو هيك، تا ما يفلت يعني ضل جي. بس وهذه إذا جستها الدفعة. بسرعة ترجع. لا بس قويت إذا ما مديتها. بس ترخيها يعني من هنا ترخيها شوي. لا من تسوي بس ركبه. شو اصبع يعتبر منصوب يعني سوى اعتبار انه منصوب. سلفته وجمال. في الميزان نحطه ونشيله بس هذا هيش عادي تخلي التمرة يمشي أي حاجة. جيد.